في يوم 13 نوفمبر من سنة 1961 كانت عبارة النفط البحرية أسد الخليج تعبر بالقرب من جزر البهاما في المحيط الأطلسي. يوم لاحظ طاقم السفينة جسم غريب في وسط البحر. العبارة اقتربت من الجسم واللي بين أنه كان قارب صغير وعليه رجل يصرخ ويطلب النجدة ومعاه طفلة صغيرة. العبارة توقفت بجانب القارب والطاقم ساعدوا الرجل على ركوبها. بالنسبة للطفلة للأسف كان يبدو أنها كانت مفارقة للحياة. الرجل كان اسمه جوليان هارفي وكان كابتن لسفينة صغيرة اسمها بلوبل. بحسب كلام الكابتن هارفي فهو وزوجته كانوا الدليل السياحي لعائلة صغيرة اسمها عائلة دوبرالت. كانوا ماخذينهم في رحلة بحرية حول جزر البهاما، لكن للأسف في ليلة أمس وهم في وسط البحر هبت عليهم رياح شديدة تسببت بسقوط سارية السفينة، واللي أدت إلى أضرار شديدة تسببت باحتراق محرك السفينة وغرقها بالكامل. الكابتن هارفي حاول أنه ينقذ زوجته أو أي أحد من أفراد العائلة، لكن للأسف ما نجا منهم أي أحد، وما قدر هارفي إلا أن ينقذ نفسه عن طريق قارب النجاة. هارفي لقى الطفلة وهي لابسة سترة النجاة تعوم بالقرب من السفينة، وكان يأمل أنها لا تزال على قيد الحياة، لكنه يوم لقاها للأسف كان الأوان قد فات. هارفي قضى ليلة كاملة على قارب النجاة في وسط البحر. لحسن الحظ أن القارب كان مزود بالمؤونات لمثل هالحالات، ولحسن حظ هارفي أنه ما احتاج يقضي وقت طويل في القارب، وأن عبارة النفط عثرت عليه في اليوم الثاني. قصة هارفي كانت مؤلمة، ما حد يقدر يتخيل صعوبة وألم الموقف اللي مروا فيه ركاب سفينة بلوبل، لكن اللي ما كان يدري عن هارفي هو أنه ما كان الناجي الوحيد. هارفي ما كان يدري أن أحد ركاب بلوبل السبعة أيضا تمكن من النجاة، وأن القصة اللي بيرويها الناجي الثاني مختلفة تماما عن القصة اللي رواها هارفي. الدكتور آرثر دوبرالت كان يحلم بالسفر حول العالم. كان دائما يتكلم مع زوجته جين عن حلمه وخطته في قضاء شهور على ظهر سفينة تبحر فيهم مع بعض حول دول العالم. لكن بما أن الخطط الكبيرة تبدأ بخطوات صغيرة، آرثر وجين قرروا أنهم يبتدون بنسخة مصغرة من هالرحلة. قرروا أنهم بياخذون العائلة في إجازة في البحر بين جزر البهاما. الزوجين كانوا متحمسين لهالرحلة. خطتهم كانت أنهم بياخذون أطفالهم الثلاثة براين وتيري جو وريني، وبيسوقون سيارتهم من بيتهم في ولاية ويسكونسن إلى مدينة فورت لودرديل في فلوريدا، ومن هناك بيأجرون لهم سفينة خاصة وبيقضون عليها أسبوع في وسط البحر وبين الجزر الاستوائية. كانت تبدو كخطة ممتازة لإجازة عائلية. العائلة وصلت إلى فلوريدا، ومن هناك استأجروا لهم سفينة صغيرة اسمها بلوبل. بلوبل كانت مجهزة لهالنوع من الرحلات، كان فيها غرف نوم ومرافق مجهزة لراحة ورفاهية العائلة. السفينة كان يقودها الكابتن جوليان هارفي. هارفي سابقا كان طيار والحين بحار، وكانت عنده خبرة سنين في الملاحة الجوية والبحرية. برفقة هارفي كانت زوجته الجديدة ماري، واللي كانت صحفية ومضيفة طيران. كانت بتاخذ دور المضيفة والطباخة في هالرحلة. السفينة جدا أعجبت عائلة دوبرالت، وكانوا متحمسين لقضاء إجازتهم فيها. اتفقوا مع مالك السفينة أنهم بيستأجرونها لمدة أسبوع. ركبوا السفينة وابتدوا رحلتهم يوم 6 نوفمبر 1961. العائلة كانت تتنقل بين الجزر، يزورون الجزر اللي يبون، يبقون فيها قد ما يبون. سبحوا في الماء الأزرق واستلقوا تحت أشعة الشمس الدافية وعلى رمال الشواطئ الناعمة. استمتعوا بالمأكولات البحرية والموسيقى الكاريبية، وتخللت رحلتهم مغامرات في الغوص وصيد الأسماك. كان أسبوع جميل وكان بيبقى ذاكرة سعيدة للجميع، لولا الأحداث اللي ما كان أحد متوقعها واللي صارت في آخر ليلة في الرحلة وفي طريق العودة إلى فلوريدا. آخر ليلة في رحلة عائلة دوبرالت كانت ليلة هادئة. كان الجو معتدل وجميل والبحر كان هادي، بالرغم من أن الوقت كان متأخر والمفروض أن الأطفال يكونون في أسرتهم الحين، إلا أن العائلة كانت تبي تستغل اللي بقى من رحلتهم قدر الإمكان. جلست العائلة على سطح السفينة وهم راضين عن الرحلة. الرحلة كانت ناجحة وكانت مؤشر ممتاز لخطتهم الأكبر في السفر حول العالم على ظهر سفينة، واللي كان يبدو أنهم يقدرون يبتدون بالتفكير فيها الحين بجدية. تيري جو الابن الوسطى في العائلة، بالرغم من أنها كانت مستمتعة بالجلوس على سطح السفينة مع أهلها، إلا أنها كانت تحس بالنعاس. قالت لهم أنها بترجع لغرفتها وبتنام، وتمنت لهم ليلة سعيدة. تيري جو كانت نايمة في غرفتها يوم أيقظتها أصوات صراخ جاي من سطح السفينة. كان يبدو كأنه صوت أخوها براين، وكان ينادي أبوه ويطلب المساعدة، ومعاها أصوات خطوات تركض وأشياء تتساقط. تيري جو انرعبت من الأصوات اللي سمعتها. تيري كانت طفلة صغيرة عمرها 11 سنة، وما كانت تدري شو اللي قاعد يصير أو شو المفروض تسوي. تيري اختبت تحت لحافها وهي تتمنى أن الأصوات اللي تسمعها هي مجرد كابوس.
بعد عدة دقايق اختفت الأصوات وما بقى إلا الصمت. تيري جو تشجعت شوي، قامت من على السرير وطلعت إلى خارج الغرفة عشان تشوف شو اللي صار. اللي شافته تيري جو كان أسوأ من أي كابوس. تيري جو شافت أمها وأخوها براين ساقطين على الأرض، أجسادهم كانت ساكنة وما فيها أي حركة، لكن الأسوأ واللي أرعبها حتى النخاع هو أن أجسامهم كانت محاطة ببرك من الدم. عقل تيري جو ما كان قادر يستوعب فظاعة المنظر اللي شافته. شو اللي صار بينما تيري كانت داخل الغرفة؟ بتردد وحذر تيري جو تخطت أجساد أهلها وصعدت إلى سطح السفينة. على السطح تيري جو شافت المزيد من الدماء وشافت سكين على الأرض. فجأة ظهر الكابتن جوليان هارفي وصرخ على تيري جو، ضربها وأمرها أن ترجع فورا لغرفتها. تيري جو خافت ورجعت لغرفتها وهي تحاول أنها ما تشوف أجساد أمها وأخوها الملقية على الأرض. تيري جو اختبت تحت اللحاف على سريرها وهي ترتعد من الخوف. ما كانت تقدر تتخيل شو اللي صار لأمها وأخوها واللي وصلهم للحال اللي هم عليه. كانت تتساءل بعد عن أبوها وأختها الصغيرة رينا، وينهم وش صار فيهم؟ تيري جلست في الغرفة وهي تبكي وتتمنى أن هالكابوس بينتهي بأسرع وقت، لكن ما كان يبدو أن هالكابوس بينتهي في أي وقت قريب، لأنه فجأة بدأت أرض الغرفة تمتلي بالمياه. يبدو أن المياه بدأت تتسلل إلى داخل السفينة، وهذا معناه شيء واحد: السفينة كانت تغرق. تيري جو كانت خايفة وفي حيرة من أمرها، هل تجلس في الغرفة وتغرق مع السفينة، ولا تطلع من الغرفة وتدخل في وسط أيا كان الشيء اللي قاعد يصير برا الغرفة؟ بشكل مفاجئ انفتح باب الغرفة، وتيري جو شافت الكابتن هارفي ينظر لها بصمت من خارج الغرفة، وفي يده سلاح يبدو كأنه بندقية. هارفي ظل ينظر إلى تيري جو لفترة وكأنه يفكر ويحاول يقرر ايش يسوي فيها. تيري كانت ترتعد من داخل وما كان عندها أي فكرة شو اللي ممكن يصير فيها. هارفي اتخذ قراره وغادر بدون ما يقول أي كلمة. تيري جو جلست شوي في الغرفة، لكن مستوى المياه كان يزيد ويرتفع بسرعة، فقررت تيري أنها تطلع من الغرفة وتلحق هارفي. يوم صعدت وراه إلى سطح السفينة، تيري جو شافت أن قارب النجاة كان على ماء البحر بجانب السفينة. تيري سألت هارفي بحذر إن كانت السفينة تغرق. هارفي أعطاها حبل تمسكه في يدها وقال لها إن نعم، السفينة قاعدة تغرق. تيري خذت الحبل من هارفي وحاولت تستوعب الوضع. للتو شافت أمها وأخوها مقتولين، أبوها وأختها اختفوا وما لهم أي أثر، والحين السفينة قاعدة تغرق. كمية المعلومات والأحداث اللي قاعدة تصير كانت أكبر من اللي ممكن أن يستوعبها عقلها. فجأة وبدون ما تدري ايش صار، صرخ هارفي على تيري جو وقفز بسرعة إلى الماء. تيري خذت لها ثواني على ما تستوعب، لكنها استوعبت أن الحبل اللي كانت ماسكته كان مربوط في قارب النجاة، وأن خلال سرحانها تيري جو أفلتت الحبل من يدها، وبالتالي أفلتت القارب إلى البحر. إذن هارفي قفز إلى البحر عشان يلحق وراء القارب. بينما وهي تشاهده وهو يسبح وراء قارب النجاة، تيري جو لاحظت أن الماء وصل إلى أقدامها وبدأ يغطي سطح السفينة. السفينة كانت تغرق بسرعة. تيري جو كانت تذكر أن في عوامة تنقاد في السفينة. العوامة كانت حلقة بيضاوية مصنوعة من الفلين، ومن الوسط فيها شبكة مصنوعة من الحبال. تيري جو راحت لها بسرعة، وبعجوبة قدرت أنها تاخذها وتنزلها إلى الماء قبل ما تسحبها السفينة معاها إلى عمق البحر. تيري جو تمسكت بالعوامة وانسحبت معاها إلى المحيط. تيري صعدت إلى فوق العوامة وجلست على الشبك وهي في حيرة من أمرها، ما تدري ايش تسوي أو شلون تتصرف. العالم حولها كلها اختفى وما بقى غير السماء والبحر، وتيري ما عندها لا مجداف ولا خريطة أو أي طريقة عشان توجه فيه العوامة. ما عندها أكل ولا ماء شرب، وكانت مبللة بالكامل وتحس ببرد شديد، لكن اللي كان فعلا شاغل بالها هو أهلها. تيري قضت الليلة على العوامة وهي تبكي وتدعو الله أنه يلطف بحالها وحال أهلها. دخل اليوم الثاني، وبالرغم من أن الشمس طلعت وأنارت كل شيء، إلا أن ما كان فيها أي شيء ينشاف في أي اتجاه غير السماء والبحر. تيري جو كانت خايفة وما تدري شو بيكون مصيرها في هالبحر، وما كان في يدها أي شيء تقدر تسويه. في البداية كانت الشمس دافية وكانت أحسن من برد أمس، لكن مع الوقت بدأت تشتد حرارة الشمس وبدأت تصير لا تطاق. تيري جو كانت تبرد على نفسها بإنزال جسمها إلى ماء البحر، لكنها لاحظت أن الأسماك كانت تتجمع حولها إذا نزلت جسمها للماء، ومن يدري يمكن أنها بتجذب شيء أكبر وأخطر. لذلك تيري حاولت أنها تخلي جسمها تحت الماء أقصر فترة ممكنة. في المقابل وقت أقصر تحت الماء يعني وقت أطول تحت أشعة الشمس الحارة.
غربت الشمس وصار الليل، ولا زالت تيري جو ما تشوف أي شيء حولها غير الماي. تيري كانت تحس بالجوع والعطش، وما كانت تدري إلى أي مدى بتقدر تتحمل. دخل اليوم اللي بعده، ولا زال المنظر حول تيري نفسه، سما وبحر بدون أي أثر اليابسة أو لأي شيء ممكن ينقذها. جلد تيري كان يحرقها بسبب التعرض المستمر للشمس والملح. الحر كان شديد والجوع والعطش أشد، وتيري كانت محتاجة لمعجزة عشان تنقذها. فجأة تيري سمعت صوت شيء مختلف عن صوت الأمواج. كان صوت ميكانيكي ومألوف وجاي من فوق باتجاه السماء. تيري رفعت راسها لفوق وشافت طيارة تطير فوقها. كانت هذه هي المعجزة اللي تنتظرها تيري جو. تيري جو صرخت لها، لوحت بيدينها وحاولت جذب انتباه اللي في الطيارة. تيري صرخت بصوت أعلى، لازم تلفت انتباههم، يمكن تكون ذي هي فرصتها الوحيدة في النجاة، ولو فاتتها بتكون ذي هي النهاية. تيري صرخت بأعلى صوتها، لوحت بيدينها ورجولها وجسمها كله، لكن ما كان يبدو أن فيه أي فايدة. الطيارة كملت طريقها وتيري جو ظلت في البحر. تيري جو كانت متعبة ومرهقة، جائعة وعطشانة، ولا تزال ما عندها أي فكرة إذا كان فيها أي طريقة للنجاة. للأسف الطيارة واللي بدت كأنها المعجزة اللي كانت تنتظرها عبرت عليها بدون ما تلاحظها، وحصول معجزة ثانية كان يبدو شيء مستحيل. تيري جو كانت تقضي معظم الوقت وهي مغمضة عيونها عن أشعة الشمس، وتفتحها من فترة لفترة عشان تشوف إذا كان في أي تغيير في المنظر حولها، لكن دائما ما كان المنظر نفسه ما يتغير. إلى أن شافت تيري شكل شيء في الأفق، كان يبدو مرتفع ومختلف عن باقي المنظر. تيري ركزت عليه وبدأ وكأنه جزيرة. هل معقول أن صارت معجزة ثانية؟ تيري استجمعت قواها وحاولت التجديف بيدينها الوصول إلى الجزيرة. يوم قربت منها شوي اختفت الجزيرة، ورجع المنظر مثل ما كان، سماء وبحر. يبدو أن الإرهاق بدأ يأثر على تيري وصارت تهلوس وتتخيل أشياء مو موجودة، لأنه بعد فترة تيري شافت جزيرة ثانية، لكن هالمرة في مكان مختلف. تيري حاولت تجدف بيدينها مرة ثانية، لكن يوم قربت شوي الجزيرة اختفت مرة ثانية. ظلت تيري جو في حيرة من أمرها، جسمها كان منهك وكانت تشوف أشياء مو موجودة، وصارت تعتقد أن نهايتها صارت قريبة جدا. كانت سفينة النقل اليونانية المسمى بكابتن ثيو تعبر في المحيط الأطلسي بالقرب من جزر البهاما. يوم لاحظ أحد طاقم السفينة شيء غريب في وسط البحر. كان يراقب انعكاسات أشعة الشمس على موجات البحر، واللي كانت تشكل بقع بيضاء على الماء. البقع المفروض أنها تبقى لعدة ثواني بعدين تختفي حسب حركة المياه وموقع السفينة بالنسبة للشمس، لكن عضو الطاقم لاحظ أن واحدة من البقع كانت ثابتة في مكانها وما تختفي. يوم ركز فيها ما قدر أنه يصدق الشيء اللي كان يشوفه. سفينة كابتن ثيو عثرت على تيري جو في وسط البحر في يوم 15 نوفمبر 1961. كانت تيري جو بالكاد على قيد الحياة، كانت تعاني من جفاف شديد وجلدها كان محترق من أشعة الشمس، لكنها نجت بأعجوبة بعد ما قاومت الموت لمدة 4 أيام تقريبا في وسط البحر. خبر العثور على تيري جو تصدر الصحف العالمية، وصار الكل يتكلم عن تيري جو دوبرالت، الطفلة اللي نجت. تيري جو أرسلت إلى مستشفى في مدينة ميامي وحصلت على رعاية طبية عاجلة. بالرغم من الظروف الصعبة اللي مر فيها جسمها، إلا أن الأطباء قالوا أنها بتقدر تتحسن مع الرعاية المستمرة. الكابتن جوليان هارفي كان في جلسة تحقيق مع خفر السواحل حول غرق السفينة بلو بيل. يوم قاطع أحد المحققين الجلسة وبشرها عن العثور على ناجية أخرى من السفينة. قال لها أنه عثر على تيري جو دوبرالت على عوامة في وسط البحر، وأنها بتقدر تعيش. ملامح هارفي تغيرت، وطلب هارفي الإذن للانصراف من الجلسة. في اليوم التالي عثر على جسد الكابتن هارفي في غرفة في فندق، وبجانبها رسالة انتحار. هارفي قال في الرسالة أنه مو قادر يتحمل الشعور بالذنب، فقرر إنهاء حياته. المحققين بحثوا في تاريخ جوليان هارفي واستنتجوا أن قصته كانت غالبا كالتالي. ماري، واللي هي كانت زوجته اللي غرقت مع السفينة، ما كانت أول زوجة لهارفي، في الواقع كانت هي زوجته السادسة. هارفي كان له تاريخ مريب في زواجاته السابقة وطريقة إنهائها. واحدة من زواجاته انتهت بحادث سيارة أنهى حياة زوجته، ومن خلالها استلم هارفي مبلغ كبير من شركة التأمين. المحققين لاحظوا أن هارفي كان مأمن أيضا على حياة زوجته الأخيرة ماري، فيمكن أنه كان ناوي يقتلها عشان يأخذ تعويض من شركة التأمين. المحققين توقعوا أن خطة هارفي كانت هي قتل ماري ورميها إلى البحر من على السفينة، والتظاهر بأن وفاتها كانت حادث. لكن غالبا أن أفراد عائلة دوبرالت عرفوا عن الموضوع، ويمكن كانوا شهود على جريمة قتلها، مما أدى لقرار هارفي بقتلهم جميعا وإغراق السفينة لإخفاء أي أدلة. لكن يبدو أن اللي ما كان متوقعه هارفي هو أن تيري جو، الطفلة الصغيرة اللي ما كان حاسب لها أي حساب، بتصارع كل الظروف تتمكن من النجاة،
وبتغير مجرى الأحداث بالكامل. يبدو أن نجاة تيري جو خلت جوليان هارفي يفكر في فظاعة أفعاله، مما أدى إلى إنهاء أهل حياته بنفسه. مع الأيام ومع الرعاية الطبية بدأت صحة تيري جو تتحسن. نهاية عائلة دوبرالت على يد هارفي غيرت مسار حياة تيري جو وجعلت منها يتيمة، لكن لحسن الحظ كان لا يزال عند تيري جو أقارب تطوعوا للاعتناء فيها. بعد خروجها من المستشفى تيري جو استقرت مع خالتها وزوجها. في الواقع تيري جو كانت تتجنب الكلام عن قصتها ل30 سنة اللي تبعت الحادثة. ما كانت تحب تعيش ذكريات الحادثة، فما رضت تتكلم عن تفاصيل قصتها مع الصحافة. ما تكلمت عن تفاصيلها مع أحد غير مع المقربين لها ومع أجهزة الأمن. بالرغم من أنها حاولت تتجاوز الحادثة وتعيش باقي حياتها بشكل طبيعي، إلا أن فيه شيء بقى في بال تيري جو ما قدرت تتجاوزه ل30 سنة اللي تبعت الحادثة. في ليلة غرق السفينة تيري ما شافت غير أجساد أمها وأخوها. أختها ريني عثر على جسدها في قرب النجاة مع هارفي، لكن بالنسبة لأبوها فما شافت بعينها أنه مات، فيمكن أنه نجا مثلها. تيري قضت 30 سنة اللي بعد الحادثة وهي تبحث عن أبوها أو عن أي دليل عن مصيره. تيري تقول أنها الحين تخطت هالمرحلة وتقبلت الأمر الواقع بالنسبة لمصير أبوها. في الواقع تيري كسرت صمتها أخيرا وتكلمت للعامة عن تفاصيل القصة في كتاب أصدرته في عام 2010. تيري جو تقول أنها تتمنى أن الرسالة اللي ممكن تاخذها الناس من قصتها هي أنها مهما كانت الصعوبات والظروف بيقدر الإنسان أنه يتغلب عليها ما دام عنده أمل وإصرار على الاستمرار والنجاة. فيه نقاش حول هارفي يوم أنه عطى تيري جو الحبل. إيش كان ناوي بالضبط؟ هل كان ناوي ينقذها معاه ولا كان ناوي يخدعها عشان يبي يغرقها مع باقي السفينة، أو إيش كانت نيته بالضبط؟ فعلمونا اللي تتوقعون في التعليقات. يمكن لاحظتوا أن أسلوب الرسم في هالفيديو شوي كان مختلف، وهو بسبب أن ما رسمت الفيديو بنفسي هالمرة. اللي رسم الفيديو هالمرة هو أخوي حسن، الله يعطيه العافية. دخلوا على حسابه في الانستغرام وعلموش كثر عجبكم الفيديو. إذا أعجبكم الفيديو فشاركوه مع أصدقائكم في الشبكات الاجتماعية، هالشيء جدا بيساعد القناة على أنها تكبر وتنمو. شكرا لكم على المشاهدة، وإن شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.